السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ هاي أول حلقة بالقناة، وأكيد اسم القناة Minecraft Gamers عمر. إن شاء الله تعطونا اللايكات. إن شاء الله أنا أكيد منزل على التليفون هي، بس كيف منزل تحت اللابتوب. فاليوم هيك حنلعب. هلا اول شي حنفرجيكم على البيت وحنعمل اشياء، حنرجع عندنا عم بس عم ننزل على ماينكرافت. خلينا نبلش، بس ان شاء الله تشتركوا بقناتي لانه حتصيروا تستمتعوا فيها. ندور البيت. اول قبل ما اعمل قناة جمعت شوي دور، عملت البيت، حدا ساعدني فيه. يعني شوفوا، قولولي آرائكم عن 10. طب اليوم انه حتلاقوني يعني بس هون هلا هيك، وبعد عنا طابق تاني، يعني هون بس للصيف وهيك والاشياء. والله ورع أنا بعد تخت، بس أنا إنه كان في حدا يلعب معي، فاتخت الطابق الأول واحد مسميه أحمد، هيدا التاني لا محمد، وهيدا أحمد وعمر، أنا اسمي عمر. طب إن شاء الله اليوم عجبتكم الحلقة، ما تنسوا تعطونا ال like وال share. يعني حتلاقوني اليوم إنه دغري خلصتها إنه شوي ده، لا ها أول حلقة إنه بعد ما إني عملت فيها شي. إن شاء الله بالحلقة التانية حتلاقوني حروح الكهف، إنه أول قناة، إنه أول قصدي شي، إنه أول رسم واحد ينزل، يعني بكون هيك خايفين إنه هيك ما بيبلش بشي حلو. بالحلقة التانية يعني والله يا شباب هيدا حنزلكم فيديو حدلكم عم تستمتعوا فيه. طب ما تنسوا تعطونا ال like، توصلونا ل 15,000، لا 15 like. أول شي لما نبلش، أول شي واحد هيك ببلش بيرجع بيتطور، بس إن شاء الله تشتركوا لأنه حدلني عم نزل على ماينكرافت، يمكن نزل على Clash Royale. شو انت اكتبوا لي على التعليقات إذا بدي انزلكم عن Clash Royale وماينكرافت. طب كان معكم عمر زغري، مع السلامة، وما تنسوا تعطونا ال like وال share، قصدي انه تشتركوا بقناتي وتعلقوا لي comments. مع السلامة.